يخرج عليا يا رب العالي، يا بني يا رب العالي بني. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا dédicace موجه لجوجل. تحياتي للشيخ جوجل واحترامي للاكس ان. شد روحك مليح. ويو زوز زوز. لحظة يا أخي، صلاة بقبق، وأنا رأيت صلاة فسفس في هذا عبد الحليم حافظ اللي أتنفس يا أخي. لحظة يا الخياط، لحظة خلنا شوي نتنفس. سد المايك. يجي يعوم في السياحة. أنا سياحة قال له يجوا لتونس سياحة، يشري خبزة تحت ضبوطه ودلاعة ويخرف في البحر. أنا كلمني صديقي واحد من إيطاليا قال لي pronto خياط، قال لي الخرا روح للامبادوزا. يا اخي اقلب الموضوع لحمتك. هذه يا اخ اسعد، هذه حقائق، هذه حقائق. الخياط لا يسرد اشياء، يسرد يعني حقائق. الكوميديا السوداء. انا لا اسب اراد، لا اشتم. فرنسا تربطنا بها مشاكل. فرنسا استعمرتنا 130 سنة، 132 سنة. لهم سنة، لهم سنتين، لهم 30، لهم 40، لهم 50. يا ريتك طلعت في 50 سنة، انت تراهم 132، تراهم قرن ونص، قرن ونص. تعرف شو معنى كلمة قرن ونص احتلال ولا ما تعرفها؟ وتكذب علي وتقول لي انا نجاهد، شنو نتجاهد في قرن ونص؟ قول لي انا كنت متعايش معاهم. كل المناطق، لو كان درت معاك 70 سنة حرب. لك 70 سنة حرب. باش انك تقول لي كنت نحارب فيهم كذاب، شي كانك تحارب في شي الحولت هي حرب هتلر هي 132 سنة، حتى الحرب العالمية الثانية ولا الاولى مش كي 132 سنة. طب عقلك بمخك ولا كيف؟ كل المناطق تاع الجزائر داروا انتفاضتهم لاننا كنا امه. كذاب نص عينك انت واللي طلعت ومعاك حتى حاربوا، هم كان في منهم، هم منهم حتى حاربوا. تكذبوا علينا في التاريخ. مليون ونص شهيد هذه في الحرب التحرير. التحرير زيد لها 45,000 مجازر نتاع السطيف وخراطه. 5 سنين، 7 سنين، 70 سنة تقريبا، 70 سنة تاع حرب معاهم. برا دير حتى 50 سنة جهاد، 70 سنة جهاد، مش 132 سنة وتطلع فوق تكذب على البشر تقول لهم احنا كنا نحاربوا. اسال اهل الذكر واسال اهل الذاكرة. اقسم بالله لو تجيبوا الكعبة تلفوا عليها عندي انا ما نصدقكمش انكم انتم كنتوا تحاربوا. قولوا نحن كنا نتجوزوا منهم، هذاك يجي يطق على الباب نعطيه الناسبه، واللي يجي هذاك نعطيه الناسبه، وكنتوا تناسبوا في بعض، وكنتوا تاخذوا من بعض، وكنتوا راكدين مع بعض. وتم هكا كان التصرف تاع الجيش الاستعماري. faisait pas cadeau. روح سول الاغواط واش داروا العرش تاع بن شهره والعرش تاعهم تما. حتى ماكرون لما طلع خطب قالوا نحن نشارككم التاريخ والابناء والاحفاد. حتى ماكرون قالها من يومين. شنو ماكرون يكذب عليكم؟ لا يكذبش عليكم. هذول هنا كانوا متجوزين بي، قول كنت انا نتجوز منهم وناخذ منهم، وصرنا نساي وصرنا عيله كبيرة، وصرنا ناخذ من بعضنا ونتجوزوا من بعضنا ومتعايشين مع بعض. نصدق. اما باش انك تقولي كنت نحارب فيهم كذا. عليكم تبون يا اخي اصمت يا اخي. البنية التحتية في الجزائر قد البنية التحتية في كل الدول العربية. لا حول ولا قوة. كل بلادنا واحنا نعرفوها يا اخي. انت ما تعرف ولا لا؟ الحين في قطارات والسيارات. اتكلم ابوي. انزل قوة تحت، انزل انت واللي جابك، استغفر الله العظيم. لا حول ولا قوة الا بالله. هذا ايش فيه مبرمج على اللي واكل خرا ولا شام بنزين ولا ما تعاطي شيء. اعوذ بالله. وش يوكلونكم يا جماعة الخير؟ وش تشمون؟ وش تتعاطون؟ اعوذ بالله يا اخي. بني ادم الحين عنده زق في راسه، عندنا شبكه وعندنا كذا وعندنا كذا وعندنا كذا وعندنا كذا وعندنا، وش عندك ابوي؟ واش دار عمي تبون؟ يعني جيل قادر اليوم يرجع البلاد ويعطي الصورة الحقيقية على البلاد اللي تخلي كل مواطن يفتخر بوطنه. اي هربوا هربوا، ما كاين والو في ديك البلاد.